Easy go. السلام عليكم، شلونكم شباب؟ وياكم حجلتكم فيديو جديد. موضوع اليوم يا شباب، يعني راح نعرف شلون راح يطلع لنا، شوكت راح يطلع لنا legendary يا شباب. فشي جدا جدا حلو، يعني منو ما يتمنى انه يعرف شوكت يطلع له صندوق legendary او legendary يا شباب؟ فيب، ما طول عليكم، نروح على طريقة الشرح وبسم الله. okay يا شباب، فطريقة الشرح هي طريقة الشرح شنو؟ طريقة انه تعرفون شوكت يطلع لكم صندوق legendary. اولا تدخلون على الرابط اللي حاط لكم اياه بالوصف، لكن قبل ما تدخل على الرابط اصبر اصبر، حط like للفيديو وانتظر، فاكو اشياء وخطوات جدا جدا مهمة لازم اقول لك اياها هسه قبل ما تروح. فحط like للفيديو هسه، حط like، يلا حط like. okay شباب، والله تعبان بالفيديو، عيب عليكم. المهم، فاول شيء تسويه يا شباب انه تدخلون على الرابط اللي حاط لكم اياه، راح يطلع لكم شيء مختلف طبعا، فتدوسون على علامة مالت البحث، okay، وتدخلون ال gamer tag. ال gamer tag هي هنا، يعني تحطوها بس لكن راح تطلع بشكل مختلف اول ما تدخلون على الموقع. فمثلا اني ورا ما دخلت ال gamer tag طلع عندي ورا 82 chest راح يطلع لي صندوق legendary، ورا 116 راح يطلع لي صندوق سحري خارق، وورا 30 راح يطلع لي صندوق سحري، وورا 9 راح يطلع لي صندوق عملاق. okay، بس نسوي refresh لان انا هجمت ايضا هجمات، فهسه نشوف شوكت راح يطلع لنا، وراها راح اقول لكم الخطوه الثانيه والمهمه جدا جدا جدا. okay، بس يسوي refresh حتى يعرف احنا ورا ما هجمنا ايش صار وهاي الحبشكلات. okay، انا هجمت طبعا. المهم، ف يب ننتظره، ورا ما يكمل نقول له open profile، then نروح لي جوا. فشوفوا هسه، هاي upcoming chests. okay، اها، طبعا تتغير بمرور الايام اتوقع. okay، يعني مثلا، بس هاي معقولة؟ المهم تتغير بمرور. فهسه ما سوينا refresh واني طلعت فاتح ذني، طبعا ذاك الصندوق العملاق اني فاتحه من قبل، وهذا الصندوق السحري اني فاتحه من قبل، فيعني يطلع لنا ورا هذا. المهم، فهسه نروح، طبعا الموقع Clash Royale نشرته، okay، ما جايبه من يوتيوب او اني قعدت ادور ولقيته، لا، Clash Royale هي نشرته بنفسها وموقع موثق. فالمهم، فهسه نروح على الخطوة الثانية يا شباب، ولو شوية طولت عليكم اعذروني، لكن هو هذا الشرح، يعني مو بيدي اي شيء. فهسه انتظر Clash Royale تحمل. طبعا ندخل ال gamer tag، للي ما يعرف ال gamer tag هسه راح نشوف ال gamer tag شنو هو. مثل Clash of Clans، هي شو اسمه، ال gamer tag صار مثل هاشتاج و 2 V G 2 احرف وهاي، بس اللعبة كلش كلش طولت بالتحميل يا شباب، والله ما ادري. نروح نرجع لكم، نروح نرجع لكم. لا لا، خلينا نشوف هسه، هسه راح تفتح، هسه راح تفتح. افتحي افتحي، اي والله فتحت. okay يا شباب، فال gamer tag هو طبعا راح نفتح هاي التشيستات ان شاء الله نهاية الفيديو. okay، راح نفتحهن. عفوا، ال gamer tag يا شباب هو هذا الموجود جوا اسمي ثاني، اسمي موجود وجوا هنا مكتوب، وداين قاعد اشرين اللي مكتوب بالرصاصي جوا الاسم الابيض مكتوب هاشتاج 2RVGV2GP9. المهم، فهذا المكتوب جوا الاسم هذا بالرصاصي الصغير تاخذوه وتكتبوه بمكان ال gamer tag اللي موجود بالموقع. okay، وبعدها راح يطلع لكم مالتكم يعني مثلا. فهسه خلونا نجرب، راح ادخل مالت صديقي وراح نشوف راح يطلع له لا. قناة GameX PvP، خلينا نشوف شو يطلع له. Okay، اي اوه والله طويل، جربوا انتم، يلا راح ادخله وارجع لكم. Okay يا شباب، فهسه دخلته وراح نسوي له search، خلينا نشوف يطلع لو لا. هسه راح نتاكد انه يشتغل لو لا الموقع. فاشتغل الموقع يا شباب مثل ما جاي تشوفون، بس شنو لازم نسوي له refresh حتى تتغير القبيلة، لان مثل ما جاي تشوفون قبيلته مختلفة، لان هو قبل كان بهاي القبيلة، هسه اجى هناي. اوه والله راح يطلع له، متأخر، انا احسن. المهم، بس شنو هاي؟ والله ما قاعد افتهمها، اكو شغلات ما جربتها اني. اهم شي كان عندي انه اوصل لكم فكرة انه شوكت يطلع لكم legendary، فهذا ما راح يطلع legendary هسه، راح يطول. فيب، هي هاي كانت حلقتنا اليوم، اذا عجبتك الحلقة اضغط like واشترك بالقناة اذا ما مشترك، وجايب لكم ايضا حلقة جدا حلوة واللي هي شلون تعرف استراتيجية قوية او لا، وشنو نقاط الضعف اللي بيها، وشنو الاشياء اللي تحتاج حتى شنو يعني. يعني مواصفات حول مالتك، وهل دفاعها قوي، هل هجومها قوي، هل التشتيت مالتها قوي. يعني راح تعرف هاي الاشياء حول واكثر بعد بتريليون مره، يعني اكثر بعد بكثير. فالمهم اذا عجبكم الفيديو اضغط like واشترك بالقناة لو مشترك، ونرجع لكم فيديو جديد ان شاء الله، ومع السلامه.